السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة وهران، رانا عند ميشلي اللي front de mer. راه معايا الاخوان المسلمين، راه معايا توفيق، وراه معايا اخوات انه اخواتها، وراه معايا اختاه. والطقس راه شباب. الصباح كنا في بالعباس، تقوينا في Petit Paris، وشوف سبحان الله راه الساعة تشير 11، رانا في ميشلي بمدينة وهران. راه معايا اختها، كيف حالك يا اختاه؟ صباح النور، الحمد لله. صباح الخير والورود والياسمين والفل. الله يسلمك، الله يعزك ويعز الحباب. Ça va شويه؟ الحمد لله. جبتهم اليوم يبدلوا شوية pour changer un petit peu. كتلتنا la routine. La routine، pour casser هذيك la routine. ايا اليوم الاربعاء، قلت انا راني repos، عطيني وحده، هو راني repos. شحال وحده؟ شحال وحده؟ 2000. عطيني وحده. صحيت، ايا صحيت ولدي. شريت papier mouchoir ساكن، نعاونهم هذوك les jeunes مساكن، يشوفوا ينافيغيو على روحهم خير ما يخونوا. نخدم على روحي شي عيب. Alors on a profité، قلنا نطلعوا نضربوا شوية تاع حوت. قالت لك اختها غير المغني، المغني ي profite. آه والله العظيم غير المغني، يبدلونا بالمغني. كذبتني الغيوره. Alors قلت نديهم يبدلوا شويه، يضربوا شوية تاع حوت. غادي نديهم داك تروحوا تضربوا الحوت. نقول لك l'occasion، انا منا اختي تاع بنت امها وبا تفرج les vidéos دائما، تفرج les vidéos تاعنا و surtout تاعك انت وحدك. سلموا عليها من هذا سلام. المنبر. عليها بزاف بزاف بزاف، سلام كاع على خواتاتي. بصح هذه اختي بنت امها وبا، راه عايشه في الغربه، ربي يخليها مسكينه وبها بوليداتها. انا من هذا المنبر نسلم عليك سلمه كبيرة بين عيني، parce que vraiment خاطرش 2 تاع الصباح تدير الفيديو تاعك. تتفرج والله سيتي ولا لا تفرجني. تتفرج وديرها في متغربة التلفزيون. مسكينة. والله سلموا عليها من هذا المنبر. ربي يخلي لي خوتي، ربي يطول عمرهم ان شاء الله ويشد لنا فيهم. بس ربي يشد الغربة لنا كاع فيهم. والله شوف، والله العلي العظيم لهاد les vidéos في خاطركم، اقسم بالله العلي العظيم. كما قال لك sans plus، ما راني كما قال لك ما راني خالص، ما راني كيسموه، je partage avec vous ces moments اللي راني عايشهم. رانا كما قال لك رانا مطقطقين في التيك توك، دروك طقطقنا، رانا في الفيسبوكين، رانا في اليوتيوب. ان شاء الله باذن الله toujours نقعدوا معكم في اليوتيوب. والله العلي العظيم بالنية صافية. كما قال لك خاص باقي غير سناب شات، خاصني سناب شات وانستغرام اللي مازال ما ما حطش les vidéos. والله بصح c'est un plaisir، والله c'est un plaisir كي تلاقى الصباح هذاك واحد تلاقيت انا وياه، والله العلي العظيم لا قال لي عليها راني نشوف les vidéos الصباح، واحد يتمشى على مقطع، قلت له هو فرح بالبزاف، خلص عليا مسكين قهوه، نسلموا عليه من هذا المنبر. ايوا وقعدت سقسيته، قلت له جبد لي شوية على انا نعقل شوية بصح هو il est plus ancien، هو يقد يوريني mieux. ايا جبد لي، انا جابني جبدنا على هذاك جمال تاع شيكر تاع اللي كان يخدم في الصحراء، اللي كانوا بكري كنا نتصوروا في عند فوتوغراف عقلي. كان noir et blanc. بوعناني كان. بوعناني، voilà، c'était y avait un charme. كانوا. تصاوير surtout كي كانوا يخرجوا soit تصاوير noir et blanc. Noir et blanc كانوا يخرجوا شابين، مازلنا مقاردينهم تاع والدينا وكاع، مازالوا باقيين شابين، مازال باقيين. ويقعدوا وعندهم واحد les positions يقعدوا شابين des siècles، des siècles. Alors que دروك راه ال numérique par exemple. ما يخرجلكش كيما تاع بكري. ماشي ما يقعدوش، ما يصدقوش. علاش؟ لماذا؟ Parce que غدوه من غدوه التليفون يخسر، غدوه من غدوه عندك la mémoire كما نقولوا حنا خسرت لك. ولا la photo تتمحى اصلا. راه هادي. تاع توفيق من الشاشة متحات. Voilà. تاع توفيق ولا لا متحات هذيك. يروحوا. ولات floue. درك كيما نقولوا حنا التصاوير صايرهم كاع يروحوا، والله ما يقعدوا، والله ما يصدقوا. Alors que تاع بكري كانوا يصدقوا، تخرجهم وتكتب بعد على بالك كيفاش يخرجوا. وما على بالكش تقدر تجيبهم. تروح تجيبهم. لا alors y avait un charme، هذاك ال charme هذا. كل وقت كل وقت. كل وقت وقتها. انا je suis toujours nostalgique par rapport لهاد l'époque تاع بكري، نبغي tout ce qui صوالح تاع بكري، صوالح تاع بكري، المواعين تاع بكري. القش تاع بكري، بيبان تاع بكري. le style. شوف même المباني، شوف مباني تاع بكري، شوف ورانا مريحين هنايا، مباني تاع بكري. نبغي كاع هاد ال style كيما نعرف لي style كيما l'ancien، tout ce qui est ancien، les voitures anciennes، OK. والله العظيم صوالح تاع بكري فيهم un charme، alors que تاع دروك aucun charme. دوك راهم غير السيما يبنوا، غير السيما يبنوا، غير les bâtiments. روح جاك انا جاي من جهة قنبيطه، قنبيطه غير الدنيا غير السيما، غير السيما، غير les résidences، غير كيسموا غير وما تشوف والو، même ça y est ما كاش الهوا، ما كاش. كيما قال هذيك النظره، هذاك والو والو. بكري ما كاش. والو. النسمه هذه اللي راه كيما دروك رانا عند front de mer هنا، هذه النسمه هذه غادي يقطعوها هنا. شوف زي هنا كيما مازال كاين les immeubles قدام تاع بكري، alors كون تروح من جهة les falaises وكاش نقول لك السيما. السيما bâtiment bâtiment. يطلع الحيط. اه oui. يطلع الحيط هي و les grillages، الحديد الحديد. Aucun charme، aucun charme. ايا رانا نتقهووا دروك، جينا درنا pause هذا ونشوف شويه، وصلنا درنا pause نتقهووا. ايا après غادي اختي بغيت تشري واحد الصويلحات. وطلع بلاصة ان شاء الله شري صويلحات. تشري واحد الصويلحات، واحد ال magasin هنايا تاع les maquillages وصوالح تاعهم تاع كي يقولوا لها esthétique، صوالح تاع النساء. غادي نتبعوا ça y est. ما بقاش le mot. واه ما فيش. OK، بغيت نوريكم كاين واحد الفيديو لقيتها البارح، تشوفوها، تشوفها هو ال 11 راه داير، شفتوا ال 11؟ اوه نوريكم ال B كيفاش doubla واحد عند ال feu rouge. ال B اللي يعرف ال B، اللي مدار يدير B ثاني كيمخض. شو كاين ال 11 وكاين ال B، هما الشائعين، فاهم؟ وعندهم de longs trajets، surtout ال B. دوك تشوفوا ال B كيفاش يدوبلي عند ال feu rouge، ما يديش ال feu rouge ويدوبلي. Les avis sont forts. Hein. C'est un risque. Ah, bien sûr que c'est un risque. عمي والله لا. Ils étaient toujours forts. مازلنا. Forts في هاد الصوالح. في fort في كلش. Fort في كلش، والله fort في كلش. دير واحد الصوالح كاع ما تقارعهمش. دوك نحطها لكم la vidéo هذيك، شفتوا؟ دوك نوريها لكم، ندير لكم في la fin تاع la vidéo. لا لقيتها، لا لقيتها، هذه هي. ومن بعد نسيو كي نكونوا هانيين. اليوم ما نقدش نبارطاجي بزاف تاع les vidéos parce que راني مع اختي وكلش، alors on va profiter le maximum. من بعد tout à l'heure كي ناخذ من انا هاد السوايع راني خاونتهم، après كاني في شحال ما هضرتش مع خواتاتي، راني تبان لي شغل راني بعيدة عليهم. كي ثقيله. راني بعيدة عليهم، ماشي راني ثقيله، راني بعيدة عليهم. كي ثقيلة شوية في qualité. راني ثقيلة فاش؟ فهمني، في الهضرة ولا في راحت لك. المهم les DZ شوية ونعاودوا نتلاقوا. تحياتي خالصة اليكم في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. وولدي مرحات، تذهب الى المرحات، ها هو التوفيق راه ذاهب الى المرحات. هيا oui و les DZ، السلام عليكم.